أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا. صاد حروف مستعلية مثل صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا صاد صرنا على القوم الكافرين. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ثبت جلسة ذال هنا ويصير ثاء. وثبت وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. सब कुछ बताना पड़ेगा। आइन, काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, लम, अलिफ, हमजा, या ये दो या होती है क्या? وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وثبت أقدامنا وانصرنا على